نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة بلا عد ولا إحصاء، ووعد من شكرها المزيد من الفضل والعطاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على ما أولى من النعم وما أسبغ من الآلاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير من شكر على النعماء وأعظم من صبر على البلاء، ما أقلت مثله الغبراء وما أظلت أكرم منه الخضراء، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه السادة النجباء وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماء. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقوى الله أكرم ما أسررتم وأجمل ما أظهرتم وأفضل ما ادخرتم. واعلموا أن الله خلقكم لتعبدوه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لتشكروه. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أيها المسلمون، إن الله قد أسبغ علينا نعمه وأمرنا بشكره، ووعدنا إذا شكرناه بالمزيد، وتوعدنا إذا لم نشكره بالعذاب الشديد. فلننظر موقفنا من نعم الله تعالى. والشكر عباد الله عبادة عظيمة وخلق كريم، فهو نصف الإيمان والصبر نصفه الثاني. الشكر من شعب الإيمان الجامعة، وذلكم أن كثيرا من شعب الإيمان مردها إلى حقيقة الشكر أو آثاره أو مظاهره، بل إن الصبر والشكر يتقاسمان الشعب كلها. وفي التنزيل العزيز: إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. لقد أمر الله تبارك وتعالى بالشكر ونهى عن ضده، فقال عز من قائل: واشكروا لي ولا تكفرون. وأثنى على أهله ووصف به خواص خلقه. قال الله تبارك وتعالى: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه. إن حقيقة الشكر الاعتراف بالإحسان والفضل والنعم وذكرها والتحدث بها، لا على وجه الافتخار بل على سبيل الاعتراف والافتقار، وصرفها فيما يحب ربها ويرضي واهبها. وشكر العبد لربه يكون بظهور أثر نعمته عليه، فتظهر في الجنان إيمانا وشهودا ومحبة، وتظهر في اللسان حمدا وثناء وتمجيدا وتحدثا، وتظهر في الجوارح عبادة وطاعة واستعمالا في مراضي الله ومباحاته. وإذا امتلأ القلب شكرا واعترافا ورصدا للنعم، ظهر ذلك نطقا ولهجا بذكر المحاميد. فإن الواجب علينا يا عباد الله أن نقوم بشكر المنعم بها جل وعلا، إذ شكر الله عليها من أوجب الواجبات ومن آكد المؤكدات. وإن المؤمن الصادق لا يعيش شاكرا لأنعم الله، صابرا على أقدار الله، يبدأ يومه مقرا بنعم الله عليه.
أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الحمد لله على إحسانه، وله الشكر على نعمه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وإخوانه. عباد الله، إن من شكر النعم أن نراقب الله عز وجل في التصرف بها، ونبتعد عن البطر والاستعلاء على الخلق، وعن استخدامها في الأذى والشر والفساد. كما أن أفضل ما يزيد النعم ويكثرها ويدفع النقم ويقللها شكرها على الدوام، واستعمالها في طاعة الله ومرضاته، فقد وعد سبحانه الشاكرين بالمزيد، وتوعد الكافرين بالنعم بالعذاب الشديد. فقال عز من قائل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. كما أن المحافظة على النعمة تستلزم كثرة ذكرها، والثناء على المنعم بها، والتحدث بها على وجه الاعتراف والإقرار، لا على سبيل الغرور والافتخار، إذ إن الله قد أمر بذلك فقال: وأما بنعمة ربك فحدث. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر: من لم يشكر القليل لم يشكر الكثير، ومن لم يشكر الناس لم يشكر الله، والتحدث بنعمة الله شكر وتركها كفر. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة
النبي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.